الدور، جيت نسقسي les fans، pose فلوس rapport. وناري الا بدا يبدا، what the fuck الدراري، what the fuck، وبدا pose نيشان، what the fuck الدراري، غادي نهبل، والله حتى نهبل. وانت 45 كتقول العالم. السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم اليوم رجعنا لكم في هذا الفيديو الجديد. الفيديو ديال اليوم غادي يكون مهم الدراري، نعاود عليكم كي الخرافة. كنت يلاه ساليت لكم داك الفيديو اللي غادي تلاقاوه في ال description اللي هو هذا. المهم يلاه ساليتو، كان لي عقلي باش انني نمشي نقلب على شي disque الراب نتمزكو شوية وصافي. وملي مشيت كنقلب من disque ل disque ل disque وانا نضيف واحد ال rappeur وهارب ليها الدري بمعنى الكلمه، وكلاشا لينا pose، what the fuck. وانا نقول علاش ما ندير عليه فيديو غدا صافي، وانا نجي ندير لكم عليه فيديو. المهم ما علينا، خليو معكم واحد like وشي abonné وشي commentaire زوين الدراري باش نحقق تينا الحلم ديالي اللي هو يكون عندي شي جمهور زوين كيتفرج فيا وكيحبني. نتمناو الدراري، علاش لا. وانستغرام حتى هو الدراري كنلوح تما ريلا الضحك طالع على ال sarcasme، عرفت الاخوان في انستغرام كنولي واحد اخر. المهم ها هو دخلوا ليه كاملين ويلا نبدا. كلكم ولا الدراري، اي واحد تما فكك. يلا شوف لي دابا نتايا، دابا يكون شهر تقريبا باش دخل دابا الكيك وبدا كيسبهم. الصراحة pose كان عندك واحد اللي يبان لي بزاف، جيتي انت تضرب كلشي في ال zéro. الدراري، اي واحد تما فكك ولد الياس، انت عشيري، ما عرفتيش كاع فين دخلتي. الا دوزت معاك الكابرو راك عزيز عليا، وكنشوفك عشيري ندور بك واحد ولاد كيدويو في ظهرك عشيري، فهمتي؟ دويت معاهم كاملين كيدويو في ظهرك، ونهار كيديروا شي حلقة كيدويو في الصابيره، كيخويو في الصابيره بحال جفاف بويكا، بحال هذيك اللي كيمسحوا فيه الدم، اللي جا بغى يضربك بشي بونيه كيمسحها في الصابيره بحال هكاك. هاد الدراري، هاد الليبه ديك النهارات pose كان كيشرب تما في الصابير وساك وحاني راسو، وزيد عليها ملي شاف الصابيري كثر عليه بنادم وداكشي، هو يخرج في stream وقال لنا شوف داك الفلوس اللي دخلت انا من داك ال stream، ما تشوفوش داك التبادل اللي تبادل. يعني الدراري انت خاي الصابيري كتبيع الكرامة تاعك على ود الفلوس. المهم ما علينا، نكملوا معاه. بحال هكاك عشيري، حداك ما كاينش ليه، ما كاينش خوك، ما كاينش خوك مني وجبد كلشي ولد. يلا غادي يعذبنا هادشي عاوتاني في المونتاج. واخويا pose راه ما تجيش معاك القبعة، واخويا حيد اصاحبي ديك القبعة وحيد منك السبع، راه كنتعذبوا في المونتاج ملي كنبغيو نرياكتيو. وكما دخلتيني لداركم bro، مرحبا بك، تدخل الدار. دابا الدراري مازال ما عارفينش الياس اللي كنعرف. الياس اللي كنعرف هو ملي دخلت قبيلة شفت كيفاش داير، هذاك هو الياس الحقيقي ديال بصح. الياس هو اللي عندنا المغرب. الياس هو اللي جا. what the fuck الدراري، لا ما تقولهاش، مع مرتو كيسب. what the fuck الدراري، هادشي الدراري والله الا بزاف، اقسم بالله مع مرتو كيسب، ما كتحترمش اصاحبي ديك المراة. اودي نكملوا صافي، اقسم بالله الا المهم نكملوا. مازاغون عندي، هذاك هو الياس، اخلاقه عالية زبي، حتى بخسر الهضره. انا راه كيف طرا كيف هكا حاجه. شوف نقول لك، الناس القلال اللي كنكون معاهم هكا زعما، عندك الياس، عندك شكون اخر، الدراري زعما اللي كتلاقاهم كتشونجا، فهمتي؟ هو اللي كيكون واحد le respect وواحد الاحترام زعما. يعني دابا خاي pose كتحترم الياس ومراتك لا، وهذه هي لعبتها اصلا. الياس ملي جابك عنده ال stream راه ما بغاش يسب على ود مراتك عشيري، يعني اودي خلينا ساكنين حيتاش اليوتيوب شي مشدود عاوتاني هاد الايام هادو في القوانين. كملوا. علاش تقول؟ ودابا بنادم صحاب غادي يديروا ال reach ولا شي حاجة هذا ولا لا واحد هذا حس الياس شوف الدراري كاع المغرب كامل، الدراري اللي كيكتبوا الهضرة راه عارفين شنو كنسوا، الدراري راه عارفين مزيان. راه الا درت فيك الري راسك راه محترمني. شنو هو؟ صافي الدراري بركة، فهمتيني؟ الا جينا نرياكتو على pose عاوتاني صافي غيجي الفيديو عاوتاني طويل. دابا ندوزو لذاك ال rappeur اللي كلاشا لينا جميع الروابا. Sound on the beat. روبا غديروا ال frein من الصمتة غدور، جيت نسقسي les fans، pose فلوس rapport. وناري الا بدا يبدا، what the fuck الدراري، what the fuck، وبدا pose نيشان، what the fuck الدراري، غادي نهبل، والله حتى نهبل. نكملوا معاه. les fans، pose فلوس rapport، باغي تخلق ال beef داك الراب بهلوان، كدير فيه السبع وسبع حيوان. هادي راه بصح الدراري، pose كيدير فيها سبع حيتاش بغى يبان في الراب وبغى يبان حتى في الزنقة. اصلا pose تبارك الله عليه في الراب راه سبع، ولكن في الزنقة كما قال جمال الفا غادي تبان بيضة. نكملوا معاه. ما دير تلاحي تجير السبعتون، تا حلمك عتوصل فين هو دابا واصل، خليك مع الاخرين مرة. وهذا الدراري الحيسه خفيفة للسبعتون، ولكن ما علينا نكملوا. خليك مع الاخرين مرة مرة شاد السون، وياك تلاحي ليا راه غنسب لامك الاصل. الراب ديالي حرشت الزيزون تفهم كلامي، ماشي بحالك انت كتفسرو فاميليا. ولا جيتي. وناري هادي بزاف. قال لي الراب ديالي غادي يفهمو زيزون وانت ضروري تفسرو فاميليا. صراحة عطا واخويا بوز ضروري خاصك تجاوب، راه بزاف. ليا ولا جيتيني في ال beef، ما نصحكش تجي قدامي، حيت لو كنتي بيكالا غنكون انا سيميا. الراب ديالي هارب، خطينا من راب زنده. لا نويتي معايا تحارب غنقيس لك الوالده. الراب ديالك. ودابا بوز الا شاف هادشي اللي كيقول راه صافي غادي يتزها في الراب المغربي، وزيد عليها الا قاعد تبي فهماه. وصافي الاخوة راه غادي نتمتعوا، والله تنتمتعوا، ولكن اخاي بوز الا ما كلاشيتيه في ال EP ديال زنده صافي غير سير تموت. الراب ديالك فوتوشوب، اليوم غنلوحو التوش صوصيطو الكيتشوب ما كيتفاهموش. وانت دوليبران خصك تيستا في الهوات، طلع ال niveau شويه، الراب ديالك ما ساويش. وانتوما les fans غتسناو في الكادوات، في track يدور تمشى، قلت لا بديت ما غنساليش. اليوم جاي نفاكي في روابات الكارطون، تمزك وتانسبيرا ودير عقلك المكرطن. تعال لعندي واستافد، راه معاك ال patron. وياك تبغي تكلاشي راه في الراب غادي طنطن. اليوم جاي نفاكي في ياك والله الا كيديك اخاي بوز، قال لك الا ناوي تكلاشي راه غادي نطنطن. وناري الا ما رديتيش عليها اخاي بوز صافي غير سير تموت. كلاشي راه في الراب غادي طنطن، وانت 45 كتقول العالم حاكمو، لا خرجتي معايا للزنقه. ودابا غادي كلاشي ال rappeur الثاني اللي هو يوسف 45، يعني الدري غادي يتزهق. حق ربي ما تجيب عشاك، واش بقات في الوشام؟ طانقه وبروتوكول، الراب صعيب عليك. قال لي واش بقات في لوشام؟ اصلا راه حيد لوشام الدري في البداية ديال 2025. ياك ما يكون الدري هاد ال track هذا قديم؟ انا ما عارف. دابا الاخوان انا جيت الرياكتي شفت ال track عند واحد السيد، فهمتيني، لاحو في البارح واقيلا اللي لاحو ولا اول البارح ما عقلتش. المهم يكون قديم راه دايزا واش. الراب صعيب عليك، غير قول لي اش خشاك. شحال من عام كترابي وباقي حاصل في الكتابه، طفل وجا من وراك ودار على عينك ضبابه واخا. هادي راه بصح الاخوان راه حقيقه، يوسف 45 راه قديم في ال domaine ديال الراب. جا الطفل هو يسكتو، ماشي سكتو ولكن خلينا نقولوا، المهم خلينا نسكتو حنا نكملوا معاه. وحكمت له غا في واحد ال track و public المراهقه. لا جينا في التحكير عقلكم ناقص في التفكير، جيتو فيا من الغفلة اما نتوما لا علاقه. وانت يا بايقين اللي كتخرج في عينيك واش من بوقال تا هو طفاك الدري، واقيلا جميع الروابا كلاشاهم. المهم الدري بوقال ما غنقولوا عليه والو، حيتاش كيما سمعت كيضرب strike، نتوما غير سمعوا. بعينيك واش من نيتك اللي زيكزاكا غادي يموت، كدير فيها راكين وانت قدك جيب شي دوره للكروه، حق ربي تتبان cute. واش انت يا مثلي؟ واسمح لي على هاد الكلمه، كنلاحظ فيك مزيان كتجيني كيود النجمه. انا واقيلا غلط داوي مع واحد قصير، وياك تزيكزاك هذا شوية من العصير. كون جبتيها بدراعك والله ليك ما نتسوق، انت تحلق الفم حرز عليك غنبوق. صراحة الاخوان track ناضي بزاف، فهمتيني، درنا عليه réaction. وما تنساوش معكم like، تابوناو في la chaîne وصلكم الجديد، ودخلوا عندي الانستغرام اللي هو هذا. والاخوان راني كنحبكم، فهمتيني، الا وصلتي لهاد اللقطة هادي راني كنحبك، ولا وصلتي لهاد اللقطة هادي وما درتيش abonner صافي صافي الاخوان صافي سير تموت. هو هادشي اللي كان الدراري، بيكس عليكم.